ماذا يريد الأمريكان بالضبط من المملكة العربية السعودية؟ ولماذا كل هذه الاتهامات والتهديدات والوعيد تجاه المملكة؟ هل يظنون أن السعودية هي ولاية أمريكية تابعة لهم؟ أليس من حق المملكة اتخاذ قراراتها بكل استقلالية حسب ما تمليه مصلحتها الوطنية العليا؟ اتهامات بالجملة للسعودية من طرف الساسة الأمريكيين يزعمون من خلالها أن الرياض تشن حربا اقتصادية على أمريكا وتقوم بتعريض مصالحها العليا وأمنها القومي للخطر. هذه الاتهامات رافقتها تهديدات من جانب المسؤولين الأمريكيين بفرض عقوبات على الرياض. من جانبهم دعا 3 نواب أمريكيين من الحزب الديمقراطي دعوا الرئيس الأمريكي جو بايدن إلى سحب القوات الأمريكية المتمركزة في الخليج والتي يدعون أنها تحمي أمن تلك الدول وتحديدا المملكة العربية السعودية. نقول لهؤلاء: اسحبوا جنودكم، وإذا كنتم تظنون أنكم أنتم من تحمون شبه الجزيرة العربية فأنتم مخطئون وواهمون، لأن للسعودية وللخليج رب يحميهم وهو الذي يقرر ما يشاء وكيف ما يشاء. أما نائب أمريكي آخر فقد طلب من جو بايدن صراحة الانتقام من السعودية، وقال بنبرة استعلائية إن أمريكا هي القوة العالمية الأولى وأن السعودية هي قوة من الدرجة الثالثة. وبكل وقاحة واحتقار تساءل مشيرا إلى السعوديين: من يظنون أنفسهم؟ الأزمة الأمريكية السعودية الحالية تبدو في الظاهر أنها مرتبطة بقرار المملكة العربية السعودية تخفيض إنتاجها من النفط عملا بتوصيات منظمة أوبيك بلس، لكن في واقع الأمر الموضوع أكبر من ذلك بكثير، لأن الولايات المتحدة الأمريكية أدركت بأن هناك نظاما عالميا جديدا في طور التشكل في ظل التغييرات العالمية الحالية. وما يخيف أمريكا ويغضبها أكثر هو بداية تمرد عربي تقوده المملكة العربية السعودية، حيث يبدو أن العرب أصحاب الثروات الطاقية الهائلة يتوجهون نحو تحالف استراتيجي مع روسيا ضد الغرب عموما والولايات المتحدة الأمريكية خصوصا، مما يعني انعتاق العرب من سطوة الغرب الذي لطالما سيطر عليهم ونهب خيراتهم. بطبيعة الحال روسيا ليست ملاكا، وهي أيضا لها سوابق سيئة مع العالم العربي والإسلامي خصوصا في أفغانستان والشيشان وسوريا، ولكن كيفما كان الحال فتحالف العرب معها سيكون مفيدا لهم أكثر من بقائهم تحت المظلة الأمريكية الغربية. وبالتأكيد لن ينسى العرب أبدا ما فعله الغرب منذ الحرب العالمية الثانية بمنطقتهم، بداية من الاستعمار ومرورا بزرع دولة إسرائيل وسطهم مع تمكينها من كافة أنواع الدعم، وانتهاء بتدمير دول عربية كالعراق الشقيق. الآن يبدو أننا وصلنا إلى مرحلة جديدة في تاريخ الأرض، وستنتهي الحقبة الأمريكية الغربية حتما، لأن الله عز وجل لن يسمح باستمرار الظلم على الأرض إلى ما لا نهاية. لقد أمهلهم الله وقتا طويلا جدا كي يرجعوا عن غيهم ويعدلوا على الأرض، لكنهم عاندوا واستغلوا قوتهم في قمع الشعوب ونهب خيراتها، والله غالب على أمره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.